الوقت. تفضل سي مكوي تفضل. شوف الناس وراهي ساكنة كي راهي عايشه سي احمد خويا. شوف الوضعية كي داير سي احمد، هذا مازال ما دخلناش ساكن. صور لك خريطة، صور يتبان لك الخيطان تاع هذوك هما هذا تبعهم ثلاثة. الساعة سكات شوية سكات. هودوا منا، زيدوا ليه، زيدوا الماريو تحت. وريلهم الطواليت، وريلهم الغاز، وريلهم. وخرجتوا من خبيث ومن صار عندك فراش دهب. ديروا لي غير الضوء. بسم الله الرحمن الرحيم. رانا عند عائلة بدوار سيدي الصافي. شوف يعني لكثرة الفقر، اللحم مسكينه تاع دجاج طرف ما صابت وين ديرة، معلقتها هنا على الجدار. شوف. هذا هو الفريجيدير. الثلاجة. هذه عائلة في دوار سيدي الصافي بيتي غنيف. شوف الناس راهي تعاني. هاي يتبان. شوف الناس وراهي عايشه عباد الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بعد الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. جمعية بشائر الرحمة دائما كعادتها مع الفقراء ومع المساكين، مع المعوزين، مع الأرملة، مع المطلقة، مع ذوي الاحتياجات الخاصة. اليوم رانا في سيدي صافي. هذه العائلة أنا ما نعرفهاش، جاني أخ اسمه يوسف من الخلوية قال لي كاين واحد الحالة، واحد العائلة راهي هنا في سيدي صافي تعيش حياة كارثية. عينا نحوسوا ما يجينا مشورين وروها لنا. حنا دخلنا نقول لك الصح للاسف ما كاش حاجة باللي تدل هذه العائلة باللي راهي عايشه. والله هذه العائلة ما راهي معدودة كاع على وجه الارض، ما كاش حاجة الا كتاب ربي اللي صنع في هذه العائلة حاجة زينة، الا هذا كتاب. هذا كتاب شوفوا ربي شا يقول سي احمد خويا. ربي شا يقول: ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر والملائكة والكتاب والنبيين واتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين. هذو هما المساكين اللي وصى عليهم ربي، هذو هما اللي سك يليكم تروحوا تحجوا كل عام وتروحوا الامراض كل عام. ها الحجاوين قال واحد الشيخ قال لك بدل ان تطوف على الكعبة فطوف على بيوت الفقراء فهناك تجدون الله. ربي في ذي البلاصة، ربي عز وجل في هذا المكان. هذو لا ماكله لا فريجيدير لا ضوء لا تلفزيون، ما كاش حاجة ما تدلش. حنا ملي رانا نخرجوا ماشي رانا نشهروا بهم، انا نوريكم الناس كي هي عايشه. الناس راهي مدمرة، وحنا هنا في 2020 الناس راهي مدمرة، لا ضوء لا هواء لا تواليت حاشاكم. انا في 2020 هذا تواليت، هذا تواليت الشجرة حاشاكم عزكم الله. حنا جينا نوجهوا النداء الناس هذه، ما هذه قلت لها كدير dossier تاع باطيمات، قالت لك انا ما نعرف لا باطيمات ولا دعم. حنا بغينا انسان فيه الخير يمد قطعه تاع ارض في سبيل الله، وحنا كجمعية غادي نسعوا معاها ونبنوها لها. وكاين تاع ربي، كاين تاع ربي، كاين اللي هم يشوف في جنتهم، وكاين اللي هم يشوف البازارات والحوايج. علوا وروحوا خلوا، ما كان والو الدنيا هذه، والله ما كان والو. يقول ربي عز وجل: وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوا عند الله. ما تدي معاك والو، ما يطلعوا نص بورقي ما فوقها ما تحتها وقاشوطي موراك الوراثة هذه. الاخ اسماعيل قال لك على قطعه ارض حنا نبنوها غير عاونونا وحنا نوقفوا مع هذه المخلوقه مسكينه. انا ملي شفت الحيره اللي قاطعه ما نجمش نهضر. السلام عليكم ورحمه الله. تفضل يا سمس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى أصحابه أجمعين. اليوم جمعية بشائر الرحمة رانا متواجدين عند هاد الناس اليتامى هادو، هاد الأرملة عندها زوج تاع البنات والطفل صغير، راهي مسكين الناس منكوبين هادو، لا سكنة لا مال لا راجل اللي يخدم عليهم لا والو. هاد الناس هاد المحتاجين هذا جينا اليوم عن نساعدوهم قفة على ما حنا قالوا لنا باللي هادو راهم محتاجين، جينا نزوروهم ونديروا لهم هذا النداء للناس المحسنين يعاونوهم. هاد الناس هادو راك تشوف الحاله اللي راهم فيها لا يرثي بها حتى انسان مؤمن هكا، واللي في قلبها الرحمه يعاون هاد الناس هادو اللي يستاهلوا، هادو اللي يستاهلوا هاد النداء ويستاهلوا هاد القفه ويستاهلوا هاد الزكاه. ماذا بكم تساعدوا هاد الناس هادو، لا خيطة راهم في حاله تاع danger، خيطه تاع فاو هكا عرايا، القطره عليهم طوله مقعوره، ما كان لا فراش لا والو. راكم تشوفوا فيهم، رانا نوريكم هنايا في السكنه اللي معطينا لهم الناس المحسنين في سبيل الله، راهم ساطرينهم. وكنت تستروا هاد الناس يستركم الله تعالى. ها دراهمكم احنا من تعاونوا شو الدراهم تاعكم، ورانا نمشوا ونحوسوا على هاد الناس، رانا نمشوا ندير لهم هاد الاعانه باه نعاونوهم. ماذا بكم انتم اصحاب البر والاحسان تعاونوا هذه الجمعيه. هذه جمعيه تاع خير، باه ما تعاونوهم الله تعالى غدوه مقامكم في الجنه. شكون اللي ماش عندها اسمع. فريجيدير كاع ما عندهم هادو فريجيدير. تاع اللحم تاع الدجاج عطاوها لهم. معلقاته. حتى الطرف تاع اللحم تاع الدجاج معلقاتها عطاوها لهم، معلقاتها في مسمار في حي. زيد شوف شكون سي احمد. عايش هذا العيشه؟ شوف سي احمد خويا، شوف الحمص، شوف سي احمد خويا. هاي هاو هذه ماكله، هذه ماكله، هذه ماكله. الناس راهي متغطيه ولابسه وتاكل الزين هذه، وهذو حمبوك هذو مازال استقلال، مازال ما استقلوش هذو مازال لا حول ولا قوه الا بالله. اللي معلقه اللحم في الحيط هذه انسان هذه حيه. كاين الناس اللي راه عندها 3 سكان يا 4 مبلعتهم، شارينهم ومبلعينهم مقفنينهم، علاه ما يديروش الخير في هادو يسكنون في سبيل الله باغيهم يعاونوني في سبيل الله. في سبيل الله. ما عندي لا مدخول لا شهرية. ما عندي لا مدخول لا شهرية لا والو. لا لا، لا راجل. لا راجل. عاود أحمد. سجلها. كاش ما الناس يحنوا فيك هنا ولا لا. والو؟ لا. كاش كاع؟ ما كاش الناس ما كاين فيه هنا في يحنوا فيك في الدوار. ان شاء الله هذه سنه واضحه. والوانب هنا كاين هاك.